الأسطوة البرمجية القادمة هي إنشاء مجلد يتحسس بموقع D ضمن مجلد MDR. نطلب إنشاء مجلد جديد اسمه 777. فإذا هذا هو المسار من ضمن D ضمن مجلد MDR سوف يتم إنشاء مجلد اسمه 777. نحن الآن موجودين ضمن DMDR ويوجد مجلد 777، لكن الأسطوة البرمجية التي نطلب تنفيذها في البداية يجب أن نعمل على تنفيذ هذه الميزة من ضمن البرمجة لكي يستطيع الإكسل إنشاء مجلد جديد. لنرى هذه الميزة موجودة Tools Reference هنا Microsoft Scripting Runtime. إنها عندما نبحث عليها موجودة في هذه الأماكن، نضع إشارة صح لها بالإم مايكروسوفت، نضع إشارة صح فتنتقل وتصبح في البداية. هذه الخطوة الأولى لأننا لدينا سطران برمجية الأول والثاني متشابهان. الأول يقول متغير يأخذ ميزة أنه ينشئ مجلد، ويقول set المتغير نفسه يرجى إنشاء مجلد جديد إذا لم تكن هذا المجلد لم يكن موجود في موقع دي ضمن مجلد MDR 77. فإذا نحن نطلب إنشاء 777. إذا لم يكن موجود في شرط الإف then ماذا سوف أفعل؟ الجيم نفسها التي هي إنشاء المجلد، يتم إنشاء المجلد الجديد الذي اسمه أو مساره دي نقطتين داش MDR داش 777. تنتهي الإف وتنتهي nothing الجيم أيضا لكي لا يتم تخزين شيء في الذاكرة. عندما ننفذ هذا الأمر لنرى ننفذه الآن لم يتم عمل شيء لأنه موجود المجلد. عندما يتم حذف المجلد وننتقل إلى السطر البرمجي ونطلب تفعيله نلاحظ تم إنشاء المجلد. فإذا المجلد ينشأ عندما لا يكون موجود. لنلاحظ الآن عندما يتم تفعيل إنه الآن ينتقل مباشرة إلى الإنديف لأنه موجود ليس غير موجود، وتنتهي الذاكرة الخاصة به. أما عندما نحذف الجيم نحذفه ونعود إلى البرمجة ونطلب التنفيذ، نلاحظ أن النط أصبحت فعالة ويذهب إلى داخل الإف داخل الشرط وينشئ مجلد جديد وينهي ذلك. أما البرمجة الأخرى إنها متشابهة لكن لها عدة خيارات أكثر. الجيم الأولى المتغير الأول نعطيه ميزة إنشاء مجلد، أما هو يوجد جيم تأخذ المسار. فإذا المسار أصبح مسجل ضمن متغير ليس موجود مباشرة ضمن الأسطوة البرمجية التي تحدثنا عليها في السطر السابق. هذا المتغير أخذ قيمة المسار، وسيت جيم تقول أن سوف ننشئ مجلد، والإف تقول إذا المجلد لم يكن موجود في جيم. فإذا لم نحدد مثل السطر الماضي المسار هنا، فقط وضعنا المتغير جيم. إذا لم يكن موجود يرجى إنشاء جيم. فإذا أيضا تم استعادة هذا المسار في كلمة جيم المتغير وتنتهي البرمجة.
البرمجة الأولى والثانية متشابهتان تماما، فقط أننا عوضنا على أن نسجل المسار في المرحلة الأولى والمرحلة الثانية في هذا السطران. تم تسجيل ج ج في السطر الأول والسطر الثاني، نفس الأفكار البرمجية ونفس الخطوات. إذا تم تنفيذها لا تنفذ شيء، وإذا تم حذف المجلد وإعادة طلب البرمجة الخاصة نلاحظ تم إنشاء المجلد. فإذا نحن الأقوى لنا أن نستخدم المتغير لكي يكون مسار موحدا، وعندما نريد أن نغير مسار نغيره في مكان واحد ولا نستعيد لعدة أماكن على المستقبل. شكرا لمتابعتكم. درس مهم جدا، إنشاء مجلد والتحسس إذا المجلد موجود أو غير موجود. نلتقي غدا. معكم المبرمج جورج جوزيف قصرصوم. نرجو أن تكون هذه المعلومات مفيدة لكم، وأن تعودوا وتنشروها أنتم أيضا في ملفاتكم وفي أعمالكم بإذن الله. نلتقي غدا إن شاء الله.